كان ياكلوا كان الحل هنا. عاودنا بدي وجدها السعود هذاك كيف ما كتشوف تشيل الكشيه تحشي حاول العشية المطرق عشية ان شاء الله كيكون في بالباك المطرق تمشي بالكشيات تاع كشيات طبق ديرك جيبنا كنا كنا عاود لك كيما هكذا يا جي لكم يعني جي لكم. هاك لايف نشوفوا فيك الناس. خلي ماشي بالكلب غير عليه. ما تجي. خلاص خلينا هذاك. فتشوف. شي ان شاء الله نشوف جد الله. ابي قاطع هذا يحوز على التراب هذا. ولا مينا. والتسفيات معنا المفتاح على التسفيات. ما لحقتش فيها. يجيك ديروا انتم. انا نهضروا معاك. واش نحاولنا؟ انا مع الخير. ان شاء الله تكونوا الجزائريين كاع بخير وعلى خير. راه مؤمن راه. انا وين يكون الخير راني بالخير. عليهم خاوتنا سمحوا مليح اليوم. اليوم غالي غالي. على السردين. اللي ما تحقرهم جا يدير 850 للكازا هكذا. صافي نعطيهم هنا 40 عام الكيلو. يلحقوا 50 60 50 60 عام صافي. هذا واش غادي يقول لك ما تدرهموش الناس اللي يبيعوا 50 عام. عاود هنا 850 بالك هذا ديال نفسهم باش تفهموا مليح باش ما تضروش. اي وليدي ما تسرقش ما تسرقش داك تسرق ماشي نشوف عينك وراها ما تسرقش. خلي في مكان واحد خلي في مكان واحد خلي الثاني خلي هبط ما خلي واحد هبط لك خلي واحد خلي في واحد روح مليح هبط مليح هبط حمد خلي هذا خلي بالله فيصل فهمت خاوتنا سفيان نحيت ريستورون اسمع هاي لا سفيان بالك شوف بالك راسك ما تعيش ما تعيش تحطمش كيما هكذا ما تزعفوناش ما تزعفوناش. صباح الخير ما تزيدش راه يمنعنا على حالها. لا مليحة لا مليحة. علاش دوك يشوف محسن ها دوك يشوف لا ندي ناكل ولا ندير فهمتوا؟ احنا رانا مع الشعب وليكم الشعب باش نفهموكم واش كاين الحوت باش ما تظلموش الناس تقول غالي ماشي غالي والله غادي 850 800 صافي كيقول ايه اخويا ان شاء الله كاطي واحد ايه خلاص خلاص على بالي. شوف اسمع احنا على بالي واحد غادي نحيدو غادي نحي واحد خاوتنا احنا نوريكم كيفاش السوق ما تظلموش الناس اللي يبيعوا الحوت اليوم. راني معاك بالفور هنا ولا كان رخيص يقول لكم لا رخيص ولا كان غالي يقول لكم لا غالي. اليوم راه غالي الفقير يسمح لنا على كل حال. ايش حال الله اللي داير قال كاين الصداقة كاين الصداقة راه صدقوا واحد راه صدقوا بصح ما نبغيش الحق ليه الحق ما بغيتش نوري في la page تاعكم علاه حنا ما عندناش النظام صافي دا هكا انا ما نصورهاش هكذا اللي دا كيلو اللي دار طل انا ماذا بيا نصورها لي في السطر هكا جينا منظمين. راح الصوت كاين صدق كازي بصح كيما الهباش ما صدقش كازي هكا صدقوا في السطره. اي وليدي ماشي هكذا اسمعوا خاوتنا او تعلموا كاع تسرقوا انتم حنا قلنا غير ندخلوا بالحبس تسرقوا ها خاوتي ماشي كيما هكذا ها خدموا ودوا طيب يخدم يتعب زكي شوف لنا هذا يتعب يدي زكي يخدم مع الناس. شوف يا اخوان فهمت يتعب يدي بصح ماشي تسرقوا يا عمي صباح الخير تاعكم تعاونوا قسموها كاع فهمتوا صافي ماذا بيا تكونوا كاع. والله مؤمن ها مؤمن مؤمن ها مؤمن ها هضر مع الناس هضر مع الناس. سلام. ايه اسمع ايه بنحاول نهبطوا كاع بنحاول نهبطوا كاع على الرجله الرجله كنا نهبطوا كاع. حمد هادو خدايمك. لا هاملي خسركم هنا ولا غير حاوزتكم كاع والله غير هبطتكم. هاو نغيظونا كيما كتخالد تقولوا خراو علينا ماشي هكذا. ها كلوا شوية فاميليا هذا لك باباكم رايح ماشي هكذا. شوف يا خويا والله. ها تمام هذه يلعبوا كل شيء هذا تحديد هذا لا مش هذا حبة دحية معليش normal هذا يحبوكم يجي يحبوكم. اسمع زطلاوي زطلاوي يا زطلاوي باش تحيا الكازي يا هذا قال خير وغالي غالي ما كاش الخير هذا واش كاين والله غادي فلوكه واحدة. اسمع اي وليدي اي ما تعاودش كلوا شي مربين ها كلوا شي مربين ابناء. اصبح الثالث اي بدي اعجبك الكازي هذا معاك اي ما مسلم عليك ما تشوف هذا كاع. لا تشوف الله يبارك فيك خوتي. محمد محمد هنا كان ال mouvement تاع ال port، الدراري كاع يخدموا شوفوا. هاد الحاجة ما يشوفوهاش. الدراري كاع يخدموا. باش تفهموا كيفاش داير ال port تاع بوهارون، رافد واحد جوج ولايات، رافد واحد زوج دايرات، بيراس، تفشون، جرمان. عرفت الناس يجوا partout. الناس يجوا مساكين في الصيف يجوا يجوا ياكلوا. لا لا اللي ياكلوا هذو هما la côte تاع هنا. هذا ما كاينش يمسوا، هذا ما كاينش يمسوا، هذا يعني شحال هذا. ايه هذا كان المدير، هذا المدير هذه قبضها كاع العسل. الناس من عند فلا الزول في اللاون من الامريكان. ناس القبايل الزول في اللاون في الامريكان الزول في اللاون. القبايل تاعنا الزول في اللاون. صافي راني معاكم ظالمين ولا مظلومين مع القبايل انتم الجزائريين وخاوتنا في العربية القباله. انا مشيت معانا. قال لك واحد في تونس راه غالي اليوم. لا لا اليوم غالي، الحوت غالي، على بالي بلي غالي. كي يدخل هذا ال port هذا كي تكون ناقصه la quantité. المفتاح تاع ال port هذا هو، المفتاح تاع ال port هذا هو. كي يقول الحوت غالي هنا كاع غالي. باش نفهم خاوتي مليح، باش نشوفوا خاوتي مليح باش نفهموا. هذا ال port تاع الزواوله، كي يكون كاين الحوت هنا هذا يهبط كاع ال port. كي يكون ما كاينش الحال عايز قضية. شوفوا شوفوا زوج قضيات بصح صوروها بالتخبيه ما نقولكمش علاه، خلوها غير اسمع لو قريب يجي يدي سردين. خلي عيبنا غير بيناتنا. بقيت تلقاهم في غرضهم خاوتنا. العيب تاعنا خلوه غير بعضنا بعض. اصبر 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 دوك يمدلكم اصبر. هيا شعبي عندك خروه يا تربوا شوية استنى قاعدكم ليكم. اي انا بطلب. هذا راح دي حقك سيدي علي. اصبر اي اصبر بالواحد بالواحد خاوتنا. بغيت نفهم هذاك علاه يهز حبه من كل صندوق، يدي حبه من كل صندوق باش يعمر كيلو يدي ياكلو. ها شوف ايش دايرين. ها هكا بغيت تدخلهم على هكذا. شوف ها حنا نبغوا الشعب والشعب هذا ما يخليش ها شوف ما كاش النظام. هادو معاك وزاري النظام ما كاش. ها شوف هادو اش تقول لك، هادو بغاو يستقبلوا الجزائر الجديدة. هادو الجزائر الجديدة ما كاش منها. هبط هبط القضية هذا. لا لا ماشي شوف ها شوف بالله بالله علينا بالله. السلام عليكم خاوتنا.